بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنة إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. هذا أول أمر في كتاب الله بحسب ترتيب المصحف. أول الأوامر هو هذا الأمر: يا أيها الناس اعبدوا ربكم. وهذه الآية تضمنت دعوة النبي صلوات الله وسلامه عليه كلها، إجمال لهذه الدعوة، بل هذه هي دعوة الرسل جميعا، وهي دعوة الناس إلى عبادة الله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. هذه خلاصة دعوة الرسل. وقال تبارك وتعالى: واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون، أي أنه لا كل رسول أرسله الله تبارك وتعالى فإنما دعا إلى عبادة الله وحده لا شريك له. قال جل وعلا: قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. هذا الذي يوحى إلي أن الله هو الإله الواحد الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. فدعوة الله تبارك وتعالى هنا، قلنا إن الله تبارك وتعالى تولى بنفسه في القرآن خطاب الناس جميعا الذين أرسل إليهم النبي صلوات الله وسلامه عليه، فقال: يا أيها الناس، خطاب للناس جميعا: اعبدوا ربكم. اعبدوه، ذلوا له، اخضعوا له، استسلموا له، أطيعوه سبحانه وتعالى، لأن العبادة هي كمال الذل والخضوع. طاعة الله تبارك وتعالى مع كمال الذل والخضوع. والعبد لا يسمى عبد إلا لأنه مملوك لسيده، ذليل عنده، مأسور عنده، هذا في لغة العرب. والله تبارك وتعالى يريد من العباد أن يسلموا له، أن يصدقوا خبره سبحانه وتعالى، أن يستجيبوا لأمره تبارك وتعالى. العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله تبارك وتعالى ويرضاه من الأقوال والأفعال. والدين الذي بعث به النبي صلوات الله وسلامه عليه أعماله الصالحة طيبة 60 أو 70 شعبة، كما قال النبي: الإيمان 70 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. وأما المنهيات فإن الله تبارك وتعالى نهى عن كل ظلم. قال: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. كل هذا داخل في موضوع في معنى العبادة. اعبدوا ربكم إلهكم، ثم وصف هذا الرب جل وعلا فقال: الذي خلقكم. خلقكم، الخلق في اللغة بمعنى التقدير والتصوير، ويأتي أيضا في اللغة بمعنى الإيجاد. أما الإيجاد من العدم فإن هذا فعل الله تبارك وتعالى وحده سبحانه وتعالى. فإن الله هو الخالق وحده لا خالق إلا هو. الله خالق كل شيء،
ما في ذرة موجودة من العدم إلا والله أوجدها سبحانه وتعالى. ثم إن تشكيل الخلق، تصوير الخلق، بناء المخلوقات على ما هي عليه، هذا فعل الله تبارك وتعالى الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. أما البشر فإنه إذا نسب الخلق إلى البشر فإنما يقدرون شيء، كيخلقون من القماش، من الأدوات، يصنعون منها مصنوعات بأيديهم، فهذا يعني صناعة البشر، سمى هذا التقدير هذا خلق. لكن البشر لا شك أن خلقهم ومصنوعاتهم إنما هي مناسبة لقدراتهم وعملهم، ثم إنها كذلك من فعل الله تبارك وتعالى، لأن إقدارهم على ما يفعلون إنما هو من الله تبارك وتعالى. والله خلقكم وما تعملون، يعني والذي تعملونه كذلك هو في النهاية هو خالقه، لأنه هو الذي خلق الإنسان وأعطاه هذه القدرة، أعطاه هذه الموهبة ليخلق، ليصور، ليعمل، ليبني، ليهندس. فخلق الإنسان إنما هو أيضا هو في النهاية راجع إلى أن الله هو خالقه سبحانه وتعالى. فالله هو الذي خلقك. رب قال يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم، يعني هو خالق الذين من قبلكم، آبائكم، خالق آباءكم وآباء آبائكم، كل الذين من قبلكم إنما هو يعني الذي خلقهم هو الله تبارك وتعالى. هذا تعريف الرب الإله الذي يعبد سبحانه وتعالى. فإن الذي خلقك وأبرزك من العدم إلى الوجود هو الذي يستحق أن تعبده. أما إذا عبدت غيره فلا شك أنك يعني ساويت من لا يخلق بمن يخلق. أفمن يخلق ومن لا يخلق فلا تذكرون؟ كيف يعبد بعد ذلك أي موجود غير الله تبارك وتعالى وهو لم يخلق شيئا؟ فإذا عبدت الشمس والقمر والنجوم والكواكب والبشر وغيرهم، كل هذه هي بذاتها موجودات لم توجد شيئا. فنداء من الله تبارك وتعالى أن الذي أمروا أن يعبدوه هو خالقهم، وهو خالق آبائهم سبحانه وتعالى، خالق الذين من قبلهم. ثم بين الله تبارك وتعالى لما يعبدوه، قال لعلكم تتقون، يعني العبادة من أجل التقوى. تتقون، أصل التقوى هي الخوف، وهو الخوف الذي يبعث يعني الخائف على أن يجعل وقاية وحماية له بينه وبين هذا الذي يخافه، كمن يسير في طريق شائك فيتقي الشوك، يقوم ينتبه، يرفع ثوبه، ينظر هنا هناك، يضع قدمه في هذا المكان، يقول اتقى، يعني سار في الطريق هذا فاتقى الشوك. أو يقول اتقيت النار، بمعنى جعلت وقاية بيني وبينها، ابتعدت عنها. اتقيت المطر بمظلتي، جعلت حماية بيني وبين المطر حتى لا يبلني. اتقيت البرد بمعطفي، فالخوف من البرد دفعني أن أجعل وقاية بيني وبين هذا الذي أخافه. وهنا لعلكم تتقون، التقوى هنا لله سبحانه وتعالى، يعني أن تجعلوا بينكم وبين العقوبة التي تنتظركم من الله تبارك وتعالى إن لم تعبدوه وقاية. فتتقون، تخاف الله تبارك وتعالى بأن تكون هذه العبادة حماية لكم ووقاية لكم من عذاب الله تبارك وتعالى. والتقوى هي أعلى منازل العبودية، لأن الذي يخاف الله تبارك وتعالى
هو الذي عرف حقيقة الرب وآمن به تبارك وتعالى، وذلك أنه الإله الرب العظيم سبحانه وتعالى الذي يؤاخذ بالذنب ويعاقب به، وعقوبته ليست كعقوبة أحد، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد، وهو أهل لأن يتقى سبحانه وتعالى، هو أهل التقوى، وكذلك هو أهل لأن يغفر جل وعلا. إذن العبادة للتقوى، وهذه الغاية والهدف من هذه العبادة أن تتقوا ربكم سبحانه وتعالى، فتكون هذه العبادة وقاية لكم وحماية لكم من عذاب الرب جل وعلا. ثم بين الله تبارك وتعالى شرع بعد الإجمال تفصيل لما صنعه الرب تبارك وتعالى لعباده. قال: الذي جعل لكم الأرض فراشا، يعني ربكم الذي يناديكم ويأمركم بعبادته وحده لا شريك له، والذي جعل لكم الأرض فراشا. بسط الأرض، هذا بسط الفراش. انظر إلى هذه الأرض التي نعيش عليها، مهدها الله تبارك وتعالى وجعلها كالبساط الممدود، وهذا تمهيد وتيسير لسكن الإنسان على هذه الأرض. والسماء بناء، أيضا أن الله تبارك وتعالى بنى فوقكم السماء بناء، والبناء هو الأمر المحكم القائم، وقد أقامها الله تبارك وتعالى بناء قوي. أمر الله تبارك وتعالى أن ننظر فيه، ولا شك أننا لا نعلم يعني كيفية وحقيقة هذا البناء، كما قال جل وعلا: والسماء بنيناها بأيد، يعني بقوة، وإنا لموسعون، يعني قد وسعناها توسعة عظيمة، وهذه التوسعة لا يمكن لعقل الإنسان أن يبلغها وأن يدركها، كما قال تبارك وتعالى: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباقا طبقة فوق طبقة، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، ما في تفاوت يعني قوة وضعفا بين خلق الله تبارك وتعالى. فارجع البصر أي إلى السماء، هل ترى من فطور، يعني هل ترى من تشقق وخلل؟ ثم ارجع البصر كرتين، يعني مرة تلو المرة، ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، يعني يعود بصرك إليك خاسئ، يعني ذليل وهو حسير، عاجز أن يصل إلى أبعاد هذه السماء البعيدة على النحو الذي خلقها الله تبارك وتعالى. هذا أمر عظيم بديع كبير لا تدركه عقل الإنسان، وقد ترقى الإنسان في علمه، كان الأول ينظر إلى السماء بعينه المجردة، ثم وفق إلى المنظار المقرب لها، ثم استطاع أن يرتفع بهذا المنظار شيئا، ثم استطاع أن ينصب يعني مناظيره فوق أقمار يديرها حول هذه الأرض، ثم نصب هذه المناظير على قريبا من كواكب أخرى حتى تنقل له، وكل هذا مع هذه التقدم الدائم والوصول إلى أبعد، إلا أنه بقي نظر الإنسان حسيرا، يرجع إليه عاجزا أن يصل إلى البعد النهائي لهذا الخلق. فالله جعل السماء بناء محكم، لكن كيفيته وسعته لا شك أنها فوق عقولنا، لكننا نحس ذلك ونرى يعني هذه القبة العظيمة التي ضربها الله تبارك وتعالى فوق هذه الأرض. وأنزل من السماء ماء، أيضا هذا من ربوبيته سبحانه وتعالى، من معاني صفة الرب أنه خلق الأرض على هذا النحو مستوية لتسكنوا عليها، أظلكم بهذه السماء العظيمة،
وأنزل من السماء من العلو ماء المطر، وهذا هو الذي به الحياة. لا حياة على الأرض إلا بهذا الماء، بإنزال الماء إلى هذه الأرض. وجعلنا من الماء كل شيء حي، فحياة الإنسان والحيوان والنبات ودورة هذا، والإنسان يعيش على الحياة على النبات والحيوان، لا يكون إلا بالمطر. فهذا الرزق، رزق الله النازل من السماء إلى هذا الإنسان. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. الثمرات جمع ثمرة، وهنا الثمرات جنس يعم كل ما ينتجه الله تبارك وتعالى لعباده من هذه الثمرات. رزقا لكم، رزق منه سبحانه وتعالى، كل ما يتموه الإنسان رزق، فطعامه رزق لكم، يعني أن هذا الفعل كله من أجلكم. بسط الأرض على هذا النحو، رفع السماء على هذا النحو، وإنزال المطر على هذا النحو، من أجلكم أيها الناس، رزقا لكم. قال جل وعلا: فلا تجعلوا لله أندادا. بعد هذا إياكم أن تجعلوا لله أن لا تجعلوا. الجعل هنا معنى الاعتقاد، لأن جعل في اللغة تأتي بمعنى خلق، وتأتي بمعنى صير، وتأتي بمعنى اعتقد، وتأتي بمعنى شرع. فجعل بمعنى خلق جاءت في القرآن، كقول الله تبارك وتعالى: الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. وجعل الظلمات والنور بمعنى أنه خلق الظلمات والنور سبحانه وتعالى. وأما جعل بمعنى اعتقد فهذا كثير في القرآن، كقول الله تبارك وتعالى: وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا، يعني اعتقدوا أنهم إناث، والحال أنهم ليسوا إناث، وإنما هم ملائكة جنس على هذا النحو، خلقهم الله تبارك وتعالى، لا يوصفون بذكورة ولا أنوثة. أما نسبة أنهم أناث هذا من اعتقاد الكفار وظن الكفار فيه، كما قال تبارك وتعالى: وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. وتأتي جعل بمعنى شرع، كما نقول مثلا: أتيت زيدا فجعل يتكلم ويقول كذا وكذا. فهنا جعل هنا بمعنى اعتقد. فلا تجعلوا لله أندادا، يعني فلا تعتقدوا أن لله أندادا. أندادا جمع ند، والند هو المثيل والنظير والمعاند. ند له يعني أنه معاند له، لأنه يعني نظيره وقسيمه. الله لا ند له، لا في ذاته ولا في صفاته ولا في أفعاله سبحانه وتعالى، وبالتالي في حقوقه. فذات الله غير ذوات المخلوقين. الله ليس كمثله شيء سبحانه وتعالى، وهو السميع البصير. صفات الله تبارك وتعالى ليست كصفات المخلوقين، فسمع الله وبصره ليس كسمع المخلوق وبصره. قد يوصف المخلوق بأنه سميع بصير، فالإنسان يسمع ويبصر، لكن سمع الإنسان وبصره ليس كسمع الله تبارك وتعالى وبصره. هذا سمع الله وبصره لائق بذاته. فالله من معاني سمعه سبحانه وتعالى أنه لا تختلط عليه الأصوات، ويسمع، وهو الرب الإله المستوي على عرشه دبيب النملة السوداء على الصفات الملساء في الليلة الظلماء. يسمع ذلك سبحانه وتعالى، لا يغيب عن سمعه شيء، ولا تختلط عليه الأصوات. انظر هؤلاء الناس بلغاتهم الشتى، كل يناجي ربه، يتكلم مع الله تبارك وتعالى، كل هذه الأصوات لا تختلط على الله. فالله يسمع كل ما يتكلم به أحد، ويعلم كل ما يتكلم به أحد.
بل يعلم ما يوسوس به في نفسه. ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم، ولا 5 إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم. فالله لا ند له، لا في ذاته، ذواته لا تشبه ذوات خلقه سبحانه وتعالى، ولا في صفاته وأسمائه سبحانه وتعالى، وكذلك في أعماله. فالله تفرد بعمل ليس ديت، فالخلق خلق الله ديت، فتبارك الله أحسن الخالقين. الله الذي يخلق الإنسان على هذا النحو، ماذا يخلق الإنسان؟ الإنسان إذا خلق يخلق جرة، يخلق سيارة، يخلق كرسي، يأخذ من الخشب فيقدر بالقماش بالحجر بالشجر، لكنه لا يخلق يعني حي، كما قال جل وعلا: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. فلو اجتمع أهل الأرض كلهم على أن يخلقوا ذباب ما خلقوا ذباب، بل على أن يوجدوا ذرة من يعني العدم لا يستطيعون أن يوجدوا ذرة من العدم. أن يخلقوا برة، حبة قمح، شعيرة، لا يستطيعون لو كل من في السماوات والأرض. فالله خالق كل شيء سبحانه وتعالى. فلا تجعلوا لله أندادا، لا في ذاته ولا في صفاته سبحانه وتعالى ولا في أفعاله التي اختص بها سبحانه وتعالى، لا يشبه الله تبارك وتعالى خلقه، وبالتالي في حقوقه. فتعبد الحق هنا حقه أن يعبد، حق هذا الإله الذي خلقك وخلق هذا الكون ووضعك هنا في هذه الأرض أن تعبده، خلقك لعبادته، إذن اعبده. أن تعطي هذه العبادة لغيره، أي صورة من صور العبادة التي أرادها الله لنفسه سبحانه وتعالى، إذا أعطيت لغيره يبقى جعلت ندا لله، جعلت له ند في حق من حقوقه. من حقوقه عليك أن تعبده وحده لا شريك له. فإن سجدت لغيره، خفت غيره كما تخاف من الله، أحللت، حرمت. التحليل والتحريم حق الله تبارك وتعالى، حق الله هو فقط له أن يحل ويحرم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي أوحينا إليه ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. فالله المشرع يشرع لعباده ما شاء، فمن أحل، حرم، عبد غير الله بأي صورة من الصور فقد جعل ندا لله تبارك وتعالى. ومن لطيف التفسير في هذه الآية أن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما يبين أن مجرد ذكر فضل لمخلوق غير الله تبارك وتعالى من أن تجعل لله ندا. فلو قلت مثلا لولا البط لسرق اللصوص بيتنا البارحة، يبقى اتخذت ند لله، وذلك أنك نسبت الفضل يعني لغير الله تبارك وتعالى، والحال أن الفضل كله لله والنعمة كلها من الله تبارك وتعالى. فإذا كان البط قد صاح في الليل معلنا أن هناك غريب، وهذه من عادة البط أنه إذا كان في البيت ثم دخل غريب من آخر فيقوم يصيح البط، فلما يصيح ينتبه يعني أهل الدار إلى أن غريب دخل، لص دخل، فيقوموا يمسكوا اللص أو يفر اللص منهم. فإذا قال إنسان في الصباح لولا البط الذي يعني في بيتنا لسرق اللصوص بيتنا البارحة، يبقى معناه أنه قد جعل لله ندا، وذلك أنه نسب الفضل إلى غير الله. وكان المفروض أن يقول لولا أن الله تبارك وتعالى هيأ هذا المخلوق البط لأن يصيح فننتبه إلى اللص لسرق بيتنا يعني البارحة، فيعلم أن هذا الفضل الذي جاءه إنما هو من فضل الله تبارك وتعالى. فالله هو الذي أعطى البط هذه الخاصية، علمه هذا. عندما تنسب أي شيء فضل ينبغي أن تعرف لا تنسبه إلى السبب الذي جاءك منه، بل انسبه إلى مسبب الأسباب سبحانه وتعالى، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه مرة وهم بالحديبية:
صلى المسلمون صلاة الصبح في إثر مطر في الليل، ثم لما قام الليل صلى المسلمون صلاة الصبح مطر في الليل. لما النبي انتهى من صلاة الصبح قال: أتدرون ما قال ربكم البارحة؟ طبعا هم لا يدرون. قالوا: الله ورسوله الله. ما ندري ماذا قال الله تبارك وتعالى، ماذا أوحى الله إليك البارحة؟ فقال النبي: قال الله: أصبح من عبادي مؤمن وكافر. فأما الذين قالوا مطرنا بفضل الله ورحمته فهو مؤمن بي كافر بالكوكب، وأما الذين قالوا مطرنا بنوء كذا ونوء كذا فهو كافر بي مؤمن بالكوكب. فقال لهم: الله أوحى إلي أنه في إثر هذا مطر ينزل والناس تنسبه، ناس تنسبه إلى الله تبارك وتعالى، وتعلم أن هذا فعل الله تبارك وتعالى، وأنه هو الذي أنزل عليهم مطر وهذا رحمته وهذا فعله. وناس يقولون إن والله الكوكب الفلاني كان التقى بهذه والتقى هذا الأمر لما اقترن يعني الكوكب هذا بالكوكب هذا، إذن سقط المطر نتيجة ذلك. فهذا نسب المطر إلى ظاهرة من هذه الظواهر، ونسي أن الله تبارك وتعالى لو كان هذا الأمر على الصحيح أيضا نسي أن الله هو يعني الذي سبب هذه الأسباب سبحانه وتعالى. فالشاهد أن هذا من اتخاذ الأنداد، فلا تجعلوا لله ندا في كل ما يخص الرب تبارك وتعالى. الله لا ند له لا في ذاته ولا في معاني أسمائه ولا في صفاته ولا في أفعاله، وبالتالي في حقه سبحانه وتعالى على عباده من يعني جعل شيء من حقه سبحانه وتعالى لغيره فقد اتخذ له ندا من دون الله. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون أن الله لا ند له، أو فلا تتخذوا هذه الأنداد يعني حال كونكم عالمين بأنكم تتخذوا هذه أنداد. فعلى هذا المعنى يكون يعني إذا الإنسان فعل هذا غافلا جاهلا لعله يكون معذور. وعلى المعنى الأول وأنتم تعلمون يعني وأنتم تعلمون أن الله تبارك وتعالى لا ند له في خلقه، فإن إقرار الخلق بالضرورة الملجأ الملحة أن الله تبارك وتعالى لا خالق معه سبحانه وتعالى. فجميع العالم بوجه عام يقرون بأن الله هو خالقهم سبحانه وتعالى وخالق هذا الكون، والذين يدعون بأن هناك خالقا غير الله هذه مكابرة، كما قال نمرود يوما: أنا أحيي وأميت. وقال فرعون: يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري، دعي الألوهية وادعى أنه هو الذي يعني خلق أو رزق أو الإحياء والإماتة. دعا النصارى في أن عيسى إله من إله يخلق ويرزق ويحيي ويميت ويفعل، هو قالوا أنه إله من إله، بمعنى أن كل صفة الرب فيه، بل هو الرب تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. مكابرة، يعني مكابرة، من يفعل هذا فهو مكابر. وأنتم تعلمون يعني أنه لا ند لله تبارك وتعالى، أن الله يعني وأنتم تعلمون أن الله سبحانه وتعالى هو الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء، وأنه هو الذي أنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. هذه الآية هي أول الأمر، هي خلاصة الرسالة، خلاصة رسالة النبي صلوات الله عليه وسلم، أنه أرسل بعبادة الله وحده لا شريك له، ونبذ كل ما يعبد من دون الله، والاعتراف لله تبارك وتعالى بأنه الرب الإله خالق السماوات والأرض، وهو الذي هيأ لعباده كل هذا الخلق، وذلك ليقوموا بعبادته وحده لا شريك له.
نكتفي اليوم بهذا. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.